إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، الذي لا عز إلا في طاعته ولا غنى إلا في الافتقار إليه. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى آتاه اليقين. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك عليه وعلى آله الطيبين وصحابته الأكرمين وتابعيه وتابعي تابعيه بإحسان وتقوى إلى يوم الدين. النعمة بين الدوام والزوال. النعمة إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت. الشكر يديم النعم، وكفرها يزيل النعم ويحل النقم. لذلك كله أرشدنا ربنا عز وجل إلى أن نشكر نعمه ظاهرة وباطنة. قال ربنا عز وجل في سورة النحل في الآية 53: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال في سورة إبراهيم قال: لئن شكرتم لأزيدنكم. وقال أيضا في سورة سبأ في الآية رقم 13: وقليل من عبادي الشكور. وقال أيضا في سورة آل عمران: وسيجزي الله الشاكرين. وأرشدنا الله عز وجل إلى نعمه التي لا نحصيها عددا، فقال في سورة إبراهيم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وأجل هذه النعم نعمة الإسلام. لذلك قال ربنا عز وجل في سورة المائدة في أوائلها: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لا يمكن إحصاء نعم الله عز وجل الظاهرة والباطنة. نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. قال أحد الصالحين وهو يطوف حول الكعبة المشرفة: يا رب، لقد أعطيتنا الإسلام ولم ندعوك، فكيف تحرمنا الجنة فنحن ندعوك؟ فالله أنعم علينا النعم التي لا نحصيها عددا: نعمة الإسلام، نعمة العافية، نعمة الصحة، نعمة الذرية، نعمة الأمن. هي نعم لا نحصيها عددا. وإذا زالت أو سلبت منا نعمة واحدة لا يجوز نقلا ولا عقلا أن ننظر إلى النعمة المسلوبة، بل ننظر إلى ما بقي من نعم لنكون من الشاكرين. يروى أن أحد الصالحين كان مريضا بجملة أمراض، وما بقي سليما إلا القلب واللسان، ولكن دائما يلهج لسانه بذكر الله، دائما يشكر الله عز وجل على نعمه. فحينما سئل: لما تشكر الله عز وجل وأنت مريض؟ فقال: الحمد لله الذي ترك لي قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا. نسأل الله أن نكون من الشاكرين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المرسلين. روي في الحديث الذي خرجه الإمامان البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم الليل حتى تتفطر قدماه، وسألته السيدة عائشة رضي الله عنها لما تفعل وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا كما كان قبله النبيون والمرسلون. إن إبراهيم كان أمة، إلى أن يقول الله عز وجل في حق إبراهيم: شاكرا لأنعمه. وعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن نكون من الشاكرين في صلاتنا، نقول: سمع الله لمن حمده عند الرفع من الركوع، الجواب المأمومين: ربنا ولك الحمد. وأول سورة في القرآن في المصحف الشريف سورة الفاتحة، التي تبدأ بقوله: الحمد لله رب العالمين. والنبي عليه الصلاة والسلام قال لمعاذ بن جبل: يا معاذ، والله إني لأحبك، لا تنسى في دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وأهل الجنة حينما يدخلون الجنة نسأل الله أن نكون منهم جميعا، كما في أواخر سورة الزمر: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين، وقالوا: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين، إلى أن يقول في خاتمة سورة الزمر: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. نسأل الله أن نكون من الشاكرين، نسأل الله عز وجل أن يرفع هذا الوباء عن البشرية قاطبة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم خذ بأيدينا أخذ الكرام عليك. اللهم أغثنا بالمطر، اللهم أغثنا بالماء عاجلا لا آجلا. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم العرض. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. أعوذ بالله أن أذكر به وأنساه. أقم الصلاة. أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا استقيموا يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.